السلام عليكم جميعا. ازيكم يا رب تكونوا بخير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين واصلي واسلم على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. اما بعد، فمع لقاء جديد من لقاءاتنا على ضفاف البحر الرائق من كتاب البحر الرائق في الزهد والرقائق للدكتور احمد فريد حفظه الله. ووصلنا الى كلام ابن القيم فيما يتعلق بمساله شهود ما هي يعني الانسان له وقفتان مع الذنب، وقفه مع رؤية يعني معصيته ووعد الله ووعيده وأسماء الله عز وجل وصفاته. بيتكلم على ما هي الملامح وما هي الزوايا أو ما هي الماحات الإنسان يلمحها مع الذنب. وتكلمنا على مسألة شهود إن هو شهود عزة الله عز وجل في قضائه وقدره، وأنه يقضي ما يشاء ويفعل ما يريد وكذا. يقول: ومن معرفة عزته في قضائه أن يعرف أنه مدبر مقهور. إن الإنسان مدبر، الله مدبر وهو مدبر، هناك من يدبر له أمره، وأنه مقهور تحت سلطان من يقهره. ناصيته بيد غيره، ناصيته بيد غيره، لا عصمة له إلا بعصمته، ولا توفيق له إلا بمعونته، فهو ذليل حقير في قبضة عزيز حميد. هو ده، هذه هي الزاوية التي ينبغي أن ينشغل بها. مسألة الانشغال، طب ليه بقى؟ طب أنا بتحاسب ليه طالما هذا بحر لا ساحل له، ويعني ومفازة مدحضة مزلة. الإنسان لا يدخل في هذه الزاوية، يدخل في زاوية الإحساس بمذلة العبودية، وإن هو لا عصمة له إلا بعصمة الله عز وجل له، وأن الله لو خلى بينه وبين نفسه لهلك. فيبقى دايما متشبث، دايما حاسس إن هو ولله المثل الأعلى في السماء والأرض والعز الحكيم، زي الطفل الصغير اللي لما بيترعب كده وشايف الناس في زحمه وفي دوشه وفي زعيق وفي خبط وفي مشاكل وفي خناقه، فايه بتلاقيه مكلبش في امه كده، بيكلبش في امه كده. كل ما يحس انه في قلق حواليه كده، كل ما يكلبش في امه. عارف ان هو هي الامان، هو الامان، هي الامان في اللحظه دي. انه حتى لو مش عارف ايه اللي بيحصل، عارف انه اللحظه اللي هينفك عنها فيها هي اللحظه اللي هيضيع وهيتوه وهيتبهدل. احنا حتى لما بنكبر ما بتجيش علينا لحظات كده، ربنا يبارك في امهاتنا وابائنا يا رب، تيجي عليك لحظات بتفتقد ابوك في زحمه الحياه كده، بتيجي عليك لحظات بتفتقد امك في زحمه الحياه كده، تفتقد الاحساس بالامان والاحساس بالاستيعاب والاحتواء اللي كنت في بساطه الحياه، في البساطه يعني كنت لله المثل على السماوات والارض. هو الاحساس ده بقى احساس الاحتياج، احساس ان انت ذليل في كنف عزيز، ان انت ضعيف محتاج لكنف غني، ان ان انت يعني انسان ممكن تضر نفسك من حيث تظن انك تنفعها، وان انت محتاج لحد يعلم خائنة الاعين وما تخفي الصدور ويعلم مآلات الامور. هذا الشعور الدائم بالاحتياج بتستشعره لما تقع في الذنب، لما تعرف ان انت شوف لما توكلت لنفسك عملت ايه، وربنا سبحانه وتعالى لو عصمك لعصمت. يقول: من شهود عزته أيضا في قضائه أن يشهد أن الكمال والحمد والغناء التام والعزة كلها لله، وأن العبد نفسه أولى بالتقصير والذم والعيب والظلم والحاجة. الكلام ده قلناه المرة اللي فاتت. وكلما ازداد شهوده لذله ونقصه وعيبه وفقره، ازداد شهوده لعزة الله وكماله وحمده وغناه. كل ما يلمح في نفسه هذا الضعف وهذا العوز وهذا الفقر وهذا الذل، كل ما في المقابل يزداد شهوده لكمال الله وحمده وغناه عنه. والعكس، كل ما ينقص شهوده لهذا في نفسه، كل ما ينقص شهوده هذا في جانب ربه. كل ما قلبه يبقى مش قادر يطلع على افتقاره واحتياجه، كل ما قلبه مش هيعرف يطلع على كمال ربه وغناه. بقدر ما تطلع على ذل نفسك وتقصيرها واحتياجها وعوزها، بقدر ما ترى في الله عز وجل ما هو مضاد لذلك تماما. والفقر وصف لازم لي ابدا، الابيات اللي بتاعت الشيخ الاسلام تيميه، يقول: والفقر وصف ذات، والفقر وصف
وصف ذات لازم لي أبدا، كما أن الغنى وصف له ذاتي. يعني غنى الله سبحانه وتعالى، الله ذاتي الغنى. يعني ذاتي الغنى، ما فيش حاجة مخلياه غني. يعني أي حد غني في الدنيا غني بحاجة مخلياه غني، فلوس، سلطان، نسب، في حاجة بتضاف له عشان يبقى غني. مجرد ما الحاجات دي بتسلب منه بيفقد غناه. مفهوم؟ الأصل في الإنسان إنه فقير ذليل، بتيجي حاجة بتخليه غني، هو بيغتني بشيء من خارج نفسه. ياما ياما مثلا بتشوفوا دلوقتي مثلا ناس يقول لك فلان ده من سلالة مثلا، دول كانوا ملوك مثلا. لما تشوف مثلا الناس اللي هم كانوا ملوك مثلا مصر في يوم من الايام، اللي هم احفاد محمد علي باشا، يقول لك ده كان ده ابن ده حفيد مثلا الملك فاروق اللي هو كذا. تلاقي انسان عادي كان مكتسب غناه منين؟ لما كان في حاجه مخليه غني، انه كان ابوه ملك على البلد دي. بعد كده لما فقد هذا الملك خلاص فقد الحاجه اللي كانت مخليه غني. مفهوم؟ فالغنى ليس وصفا ذاتيا في الانسان. العكس بقى، الانسان ذاتي الفقر. هو ذاتي الفقر، هو فقير، بيتولد فقير، مفتقر لحد يغطيه ويلبسه ويغير له ويأكله ويحميه من الحاجات اللي ممكن تأذيه. فقير دايما مستني حد يعمل له حاجة. غنى الله سبحانه وتعالى ذاتي، ليس هناك شيء يجعل الله سبحانه وتعالى غنيا. هو غني، هو ذاتي الغنى سبحانه وتعالى. فكل ما يشهد ده في نفسه كل ما يشهد ده في ربه سبحانه وتعالى. ومنها من الزوايا اللي بيلمحها في المعصية أن يعرف بره سبحانه في ستره عليه. إن الله إيه؟ هو البر الرحيم. بر الله سبحانه وتعالى إنه يسترك، يراك ويسمعك ثم يسترك حال ارتكاب المعصية مع كمال رؤيته له. ولو شاء لفضحه بين خلقه، وهذا من كمال بره ومن أسمائه البر. وهذا البر أو هذا البر من سيده كان عن كمال غناه وكمال فقر العبد إليه. يعني ده يخلي البر كمان، يعني الله لا يفعل بك ذلك لحاجته إليك، هو يبر بك مع غناه عنك، مع غناه التام عنك ومع فقرك التام إليه. كل ده بيغرقك في الجمايل، كل ده بيغرقك في الجمايل، كل ده ما بيستعبد قلبك لو قلبك حي، إن هو مش محتاج يعمل معاك كده. مفيش حاجة تخليه يضطر يعمل معاك كده. مفهوم يا جماعة المعنى ده؟ مدركين المعنى ده؟ ليس هناك شيء يضطر الله سبحانه وتعالى عشان يعمل معاك كده. هو غني عنك اصلا، هو غني عن الكل اصلا، حتى عن الملائكه هو غني. فمساله ان هو، طب هو بيعمل كده ليه؟ عشانك انت، لاجلك انت، انت ده في مصلحتك، لكن هو مش محتاج. لو ان اولكم واخركم وانسكم وجنكم كانوا على افجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك في ملك شيئا، ولو ان اولكم واخركم وانسكم وجنكم كانوا على اتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملك شيئا. فالمساله محسومه. فلما تجده بيعمل معاك كده، وفي نفس الوقت بيعمل معاك كده وهو غني عنك وعن كل من وعن كل المخلوقات، وانت الفقير المحتاج. يعني انت بتعصيه وانت الفقير، وهو بيسترك وهو الغني. فده يأسر قلبك، فيشتغل الإنسان بقى العاقل، فيشتغل بمطالعة هذه المنة. يفضل قلبك عمال يحوم حوالين المعنى ده، بيغوص فيه وفي تفاصيله. طب انت بتعمل معايا كده ليه؟ قد ايه انت بر، وقد ايه انا يعني، وقد ايه انا ظلوم. فيشتغل بمطالعة هذه المنة ومشاهدة هذا البر والإحسان والكرم، فيذهل عن ذكر الخطيئة، فيبقى مع الله سبحانه، وذلك أنفع له من الاشتغال بجنايته وشهود ذل معصيته. مهم جدا المعنى ده يا شباب، مهم جدا. لأن أحيانا الشيطان، بل كثير في كثير من الأحيان يعمد الشيطان إلى هذا الأسلوب، اللي هو إيه بقى؟ اللي هو ان يخلي المعصيه تبلعك، تفضل تفكر في ذل المعصيه، وان انت ما فيش منك فايده، وان انت منافق، وان انت دنيء، وان انت حقير، وان انت كل مره تقول مش هعمل وبتعمل. فالشيطان يجعلك يعني تنشغل
بالغوص في تفاصيل ذل الجناية عشان يخليك ما تفكرش في عظيم منة الله عليك، إنه هو سبحانه وتعالى سترك، وإنه هو سبحانه وتعالى فاتح لك باب التوبة، وإنه هو سبحانه وتعالى باسط يده بالنهار يتوب مسيء الليل، ويبسط يده بالليل يتوب مسيء النهار، وإن هو سبحانه وتعالى يقول لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني تشرك بشيء لأتيتك بقرابها مغفرة. كل المعاني دي بيغميها عليك في إنه يستغرقك، إنه يجعل الإحساس بذل المعصية يستوعبك، فتفضل منشغل بس بجلد ذاتك عن مطالعة منة مولاك عليك. فده يبقى أنفع لك، تقول شوف يعني انك تجعل هذا الذنب بابا لتعميق معنى العبودية والإحساس بمنة الله عليك وازدياد المحبة في قلبك لله عز وجل. ابن القيم بيقول ان ده انفع له، ده انفع ان القلب ينشغل بتفاصيل المنن الإلهية فيما فعلت، انه رآك سبحانه وتعالى، وانه سمعك عز وجل، وانه مع تمام رؤيته وسمعه وبصره سترك، وانك بعد ما تبت قبلك، وانه رغم هو الغني، وانه ستره ده ورحمته دي ليست عن احتياج. انت ممكن تسامح واحد عشان انت لك مصلحة عنده، او ان انت عشان اي حاجة، لكن لما يكون انسان ما فيش اي مصلحة جاية لك من ناحيته وبتسامحه لمجرد ان انت عايز تسامحه، وتستره لمجرد ان انت بتستره، مش لمنفعه جايه لك منه. التعمق في مثل هذا النظر وتفاصيل المنن الالهيه التي بتكتنف هذا الذنب والتي تورث في القلب تعظيم المولى عز وجل ومحبته، انفع للعبد من ايه؟ من جلد ذاته، ونقعد يجلد في ذاته ويفضل يغوص في ايه؟ في اوحال احتقار النفس وازدرائها والذي ممكن يوقع في النهايه الى ايه؟ الى الإياس من رحمه الله سبحانه وتعالى، فيذهل عن ذكر الخطيئه فيبقى مع الله سبحانه وتعالى. وذلك اي هذا الانشغال بالله سبحانه وتعالى وبكرمه ومنته انفع له من الاشتغال بجنايته وشهود ذل معصيته، من الاشتغال بجنايته وشهود ذل معصيته. يفضل واقف عند ذل المعصيه، وانه يفضل يجلد في ذاته ويذلها، ويفضل يذلها بمعصيته. فإن الاشتغال بالله والغفلة عما سواه هو المطلب الأعلى والمقصد الأسنى. إن أنت في النهاية تستثمر أي شيء يدنيك من الله سبحانه وتعالى، وإن أنت تعرف إن أي حاجة هتمشي فيها حتى لو كان ملام النفس، وإن لومك لنفسك ده إذا أوصلك إلى جفوة بينك وبين الله، اعلم إن ده من الشيطان. يعني لو حساب للنفس وتقريع لها يدنيك من الله ماشي، لكن تقريع للنفس يبعدك ويجرئك على المعصية من باب انه خلاص مفيش فايدة، انت ياما حاولت ومفيش منك فايدة، اعلم ان ده من الشيطان في صورة حساب للنفس. يقول ولا يوجب هذا، يعني لا تظن ان انا لما اقول لك انشغالك بمطالعة منة الله عليك في هذا الذنب انفع لك من الوقوف عند حد ذل المعصيه بس، اوعى تفتكر انا بقول لك كده انسى الخطيئه واعمل نفسك ما عملتهاش وانساها، لا بهكذا باطلاق، لا. ولا يوجب هذا الانشغال يعني بمطالعه منة الله نسيان الخطيئه مطلقا، بل في هذه الحال فاذا فقدها فقد احساسه بمنة ربنا عليه، فليرجع الى مطالعه الخطيئه وذكر الجنايه. ولكل وقت ومقام عبودية تليق به. مهم والله الكلام ده رائع عشان تعرفوا ان السير الى الله فقه، زي الفقه، زي الطهارة، زي الصلاة، زي ما الصلاة لها احكام وشروط وواجبات، زي السير الى الله له فقه. كتير من الناس يعني بيتساقطوا في السير الى الله بسبب عدم فقههم هذا الفقه، اللي هو فقه السير الى الله، فقه تزكية النفس. ان ناس مشيت الى الله سبحانه وتعالى وبتحكي لنا طبيعه الطريق والعقبات اللي بتقابلها، وتنتبه لايه وتاخد بالك من ايه وما تاخدش بالك من ايه، وانك تجد في هذا الطريق من يلتزم بالسنه. الطريق ده موجود فيه، وكثير من الصوفيه كلها بتدندن حوالين المساله دي، لكن للاسف طريقه الصوفيه تختلط بكثير من البدع والمحدثات ومخالفه السنه واتباع
مصادر تلقي غير القرآن والسنة، إن مصادر التلقي عنده بيدخل فيها الوجد والرؤى والمنامات والذوق المحض. فبيقول إنه أنت لما تلاقي نفسك أثر الإحساس بالمنة ربنا دي بهت في قلبك، ارجع جري يفتكر ذل المعصية. ارجع لما تلاقي النار دي بدأت تخفت في قلبك، صح كل حال مع الله له حاله التي تنبغي له. في وقت لما تحس مثلا ان انت قلبك منشرح مع الله سبحانه وتعالى، وحاسس ان في صفاء كده بينك وبين ربنا، وانك مقبل على الله بكليتك، وان في قلبك كلام كتير ومعاني عماله تتولد، ولسانك منطلق بين يدي الله، هنا ما ينفعش تذكر معصيه، ما ينفعش تعكر صفو الاحساس ده بمطالعه الجنايه. ليه؟ انت في مقام دلوقتي تاني. حتى قالوا ايه؟ ذكر الجفا في وقت الصفا جفا. ذكر الجفاء يعني في وقت الصفاء جفاء. انت دلوقتي في حاله صفاء مع الله، وحاسس ان انت مقبل، وحاسس ان في معاني عماله تتولد، وحاسس ان انت لسانك عمال منطلق بالدعاء وبالذكر وبالتقديس وبالتسبيح والكذا، وعارف ان تذكر انه جناياتك في هذا المقام سيعكر عليك صفو هذا الصفاء، يبقى ما ينفعش تذكره دلوقتي. لما تلاقي نفسك فيها نوع من الجفا، او نفسك بدأ يبهت فيها هذا الاقبال، وان الصفاء هنا بقى تبدأ تفكرها، تقول لها اوعي تنسي انت عملتي ايه، اوعي تنسي انت عملتي، افتكري ان انت اللي عملتي كذا، ألست من فعل كذا، ألست من فعل كذا، ألست من فعل كذا. مفهوم؟ هي نفسك مجرد ما تحس انك مقبل على الله وحاسس بكده وفي دنيا كده، النفس ايه؟ بتروح واخده جنب، عارفه ان ايه الزمان ده مش زمانها، هي مش هتعرف تخش بينك وبين ربنا دلوقتي، انت مقبل وفي حاله من الصفا. اول ما تحس ان الموضوع عدى عليه وقت، تبدا النفس ايه؟ ترجع تاني تطل براسها، فانت بتفكرها، تقول لا اوعى تفتكر انا نسيت، انا ما تفتكر انا نسيت انت عملتي ايه، ولما خلي بيني وبينك ايه اللي حصل، انا بس ساكت عشان ان المقام في العبوديه مع الله دلوقتي ما يتحملش ان ايه، ان انا اعكر صفو هذا الصفاء بالله سبحانه وتعالى ومع الله بايه؟ بمطالعه الجنايه. لا، هذا المقام مفهوم يا جماعه المعنى ده؟ ان انت احيانا بتيجي عليك اوقات كده، بتحس اوقات كده ان انت حابب ربنا قوي ومقبل على ربنا جدا، وحاسس ان في كلام كتير جدا جواك عايز تقوله، ولسانك منطلق بالدعاء، وحاسس ان التسبيح له طعم تاني والحمد له طعم تاني، صح؟ في الوقت ده خلاص ما تعكرش هذا الصف باي حاجه تاني خالص، انت مقبل فاقبل، الباب مفتوح، عبي بقى، شيل قد ما تقدر. حسيت النفس بدا يبقى فيها فتور، ويبقى فيها نوع من الجفاء، وبقى فيها نوع من الادبار، فكرها، تعالي يقول لها اوعي تنسي ان انا افتكر ان انا ايه، نسيت اللي حصل، لا ألست من فعل كذا، وانت اللي عملتي كذا، وانت اللي عملتي كذا، فايه، فتلزمها قدرها وتوقف عند حدها. فكل مقام ما فيش حاجه هي خط واحد، ما فيش علاج واحد لكل الامراض، كل مقام له مقال، مقام الادبار له عبوديه، مقام الاقبال له عبوديه، المعصيه لها عبوديه، الطاعه لها عبوديه، كل حال مع الله سبحانه وتعالى له عبوديته التي تليق به. ومنها شهود حلم الله سبحانه وتعالى، يبقى شهود الستر مع الغنى، يبقى اول حاجه قلنا شهود القهر والتدبير، وشهود الايه، القضاء والقدر، وبعد كده شهود الايه، الستر مع الغنى، سترك وهو غني. ومنها شهود الحلم والامهال، انه شافك رآك وانت ترتكب، والمعصيه دي خدت منك بقى زي ما خدت، ممكن واحد علاقته بواحده ست، ولا واحده بتكلم واحد في الحرام سنين، وربنا يراه ويسمع ويمهله، لا يعاجله بالعقوبه. ومنها شهود حلم الله تعالى في إمهال راكب الخطيئة، ولو شاء سبحانه لعاجله بالعقوبة، ولكنه الحليم الذي لا يعجل بالعقوبة، حليم سبحانه وتعالى، حليم يتصف بالحلم، صفة الحلم صفة من صفات الله، لا يعجل على الناس بالعقوبة، مش مجرد ما يشوف حد بيزني يروح حرقه مثلا، ولا يشوف واحد بيسرق يروح شل ايديه، من حلمه سبحانه وتعالى. ياما كفار بار ليه نروح بعيد، سيد خالد الوليد تاريخه في حرب الاسلام والمسلمين طويل، وفي النهاية ربنا هدى قلبه الإسلام وجعله سيفا استله الله على المشركين. سيدنا علي الخطاب رضي الله عنه تاريخه في حرب المسلمين وتعذيب المسلمين، وبعد كده ربنا أتى بقلبه سبحانه وتعالى،
لم يعاجله بالعقوبة. سيدنا نوح عليه السلام ربنا أمهل قوم نوح 950 سنة لحد ما سيدنا نوح قال له لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. حليم. يقول ومشاهدة صفة الحلم والتعبد بهذا الاسم والحكمة والمصلحة الحاصلة من ذلك بتوسط الذنب أحب إلى الله. إن ربنا يحب إن أنت تطلع على هذا، إنه حالم عليك، إنه كان قادر سبحانه وتعالى يراك إنه هو أنت عمال بترتكب المعصية دي، إنه مطالعة هذه المنة من الله، إنه حالم عليك ولم يعاجلك بالعقوبة، وإن أنت بقالك سنين مع الذنب ده ورغم كده سبحانه وتعالى لم يعاقبك عليه. وأصلح للعبد وأنفع من فوتها، ووجود الملزوم بدون لازمه ممتنع. يعني إيه؟ لازم هذا المقام هو وجود الذنب. أنت مش هتقدر إن أنت تطالع حلم الله إلا لو كان في حاجة ربنا بيحلم عليها، صح ولا لأ؟ مين اللي عمل، مين اللي جعل هناك مقام مطالعة حلم الله؟ وجود الذنب. والمصلحة الحاصلة من ذلك بتوسط الذنب. يعني انت كنت في مقام معين فحصل ذنب في النص، الذنب ده اورثك الاحساس بحلم بالمعنى ده. لولا الذنب ده ما كنتش هتحس بالحلم ده. انت لو بتعصيش اصلا ليه ربنا سبحانه وتعالى قال في الحديث، لما النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث لو لم تذنبوا ليذهبن الله بكم ثم ياتي باقوام يذنبون. يعني هو ربنا يريد من انه يجيب ناس تذنب؟ لا، فيتوبون. هو ده المقام اللي ربنا يريده. الملائكه لا تعصي لها ما امرها، الجبال والارض اتينا طائعين، مفيش، ما عندهمش تكليف اصلا. والملائكه دائمي التسبيح والتهليل وليس فيه. اراد الله ان يكون هناك في شر بقى عشان تظهر هذه المعاني، عشان يبقى في مغفره، ما يبقى في لازم يكون في ذنوب، اما ربنا غفور. طب لو في الذنب يغفر لمين؟ ربنا تواب وحليم ويستر سبحانه وتعالى. طب لو فيش ذنوب، لو فيش حاجه تتستر، طب هيستر ايه؟ مش دي، ما دي صفات في الله عز وجل، صفات لابد من ايه؟ من وجود ما يستلزم هذه الصفات، الاسماء والصفات. فالمصلحه، فتجد بقى ايه؟ طب انه ربنا قدر الذنب على العبد ده، ما يترتب على هذا الذنب من مشاهدة المنن وما ينبني ويتولد في قلب العبد من الشعور بالامتنان نتيجة ستر ربنا وأن مطالعة حلمه وأسمائه وصفاته، كمية المصالح اللي بتترتب على هذا الذنب أنفع إلى العبد وأصلح من إنه ما يذنبش خالص. مفهوم المعنى؟ والمصلحة الحاصلة من ذلك، من التعبد بهذا الاسم وحكمة ربنا وحلمه، المصلحة اللي هتتولد من ده بسبب وجود هذا الذنب أصلح إلى العبد. ليه؟ لأنه بتنمي معاني العبودية جواه وأنفع من فوتها. لو ما كانش فيه ذنب فبالتالي كان هتفوته كل المعاني العبودية دي كلها. لو فيه ذنوب هيتولد منين الإحساس بالحلم؟ هيتولد منين الإحساس بالستر؟ هيتولد منين التعبد بهذه المذلة اللي هيتولد منين؟ فالمصلحة اللي بتترتب على قلب العبد نتيجة مشاهدة هذه المقامات وهذه الأسماء والعبوديات اللي بتتخلق في قلب العبد نتيجة هذا الذنب أنفع وأصلح للعبد من فوتها. ووجود الملزوم بدون لازمه ممتنع، إنه لا يمكن هيبقى ده موجود إلا بالذنب. ومنها معرفة العبد كرم ربه، يبقى مشاهدة الكرم، مقام الكرم في قبول العذر منه فيه إذا اعتذر إليه بالتوبة لا بالاحتجاج بالقدر. فرق بين فإنه مخاصمة ومحاجة. فرق إن أنت تعتذر وبين أنت تخاصم الله عز وجل وتحاج الله بقدره. وده كان الفرق بين آدم وإبليس. آدم اعتذر، إبليس حاجج وخاصم. عشان كده بقول لكم الموفق اللي ربنا يوفاه ينظر إلى هذا المقام، مقام إنه ينصرف عن مشاهدة، ينصرف عن الانشغال بأن يحاج الله بقدر الله، وما بين إنه هو يعتذر إلى الله بما اقترفت يده. الفرق ما بين ربنا ظلمنا، أنا اللي ظلمت أنفسنا، وما بين أغويتني، ده الفرق.
إبليس بدل ما يعتذر لا، اعتقد إن له حجة عند ربنا إنه يخاصم الله بقدره، فينظر إلى مقام كرم الله في إن ربنا ستر وحلم عليه ولم يعجله بالعقوبة، وفوق كده تاب عليه وغفر له وقبل عذره، فيقبل عذره فيوجب له ذلك لما يرى هذا الأمر اشتغالا بذكره وشكره ومحبة أخرى لم تكن حاصلة له قبل ذلك، لم تكن حاصلة له قبل ذلك، محبة جديدة بتتولد في قلبه تجاه الله، امتنان جديد بيتولد في قلبه تجاه الله سبحانه وتعالى، نتيجة أنه هو قبل عذره وقبل توبته. فإن محبتك لمن شكرك على إحسانك وجازاك به ثم غفر لك إساءتك ولم يؤاخذك بها أضعاف محبتك على شكر الإحسان وحده. يعني واحد أحسن لك بس، يعني أنت أحسن لك فقط، فأنت بتشكره على إحساني. طب الراجل ده بقى لا، ده غفر لك إساءتك وأحسن إليك، فامتنانك له أعظم من امتنانك لإنسان مجرد أنه أحسن إليك بس. مفهوم؟ يعني واحد أحسن إليك، أسدى إليك معروفا، أحسن إليك، فتقول له شكرا والله ممتن جدا لكذا كذا كذا كذا. طب الراجل ده بقى يعني اكتشف مصيبة أنت عاملها ولم يمتنع من الإحسان إليك رغم المصيبة اللي اكتشفها، وغفر لك إساءتك ووصلك أيضا بمزيد عطاء، يبقى قلبك ناحيته عامل إزاي بقى؟ فالامتنان كل دي عبوديات يا جماعة ربنا بيستخرجها من قلب العبد بالأقدار دي. شوف كمية العبوديات اللي بتتولد من الذنب قد إيه، كم المحاب والامتنان والتعبد اللي بيستخرجه الله سبحانه وتعالى من قلب العبد جراء هذا الذنب. إنه مش بس بتعبد ربنا بشكري على إحسانه، لا ده أنت بتعبد ربنا بشكري على الإحسان وستره ومغفرته للإساءة. فده امتنان فوق امتنان، ومحبة فوق محبة، وذل فوق ذل، والواقع شاهد بذلك. فعبودية التوبة بعد الذنب لون وهذا لون آخر. واقع شاهد. شوف واحد طول عمره إنسان مثلا دين، اتولد في بيت ناس دينة وطلع هو إنسان متدين زي باباه ومامته ومشي كده، وشوف واحد كان طول عمره في المعصية ورجع لربنا، هتجد ده له لون من التوبة وده له لون تاني خالص من التوبة. قد يجد هذا العاصي المسرف على نفسه في قلبه من المحبة والإقبال والامتنان والعبودية والانكسار والبكاء بين يدي الله أضعاف أضعاف ما يجدوه هذا المجرد الإنسان اللي شاكر لله على نعمه بس. فتوبة فشكر المحسن إليه غير شكر الذي غفرت له إساءته وأحسن إليه. ومنها أن يشهد فضله في مغفرته، هذه مشاهدة الفضل. عدوا يا جماعة الستر والكرم والحلم والعزة، مشاهدة الفضل في مغفرته، فإن المغفرة فضل من الله، وإلا فلو أخذ بحقه، لو ربنا سبحانه وتعالى عاقبك بما فعلت لما ظلمك، انت غلطت فعاقبك. فلو آخذك بمحض حقه هنشيل كل الاعتبارات، انت غلطت في حقي ولا لا؟ غلط خلاص، كان عادلا محمودا، ما تقدرش تتكلم. يعني انت قتلت واحد، جه ولي الدم ده طالب بالقصاص، حد يقدر يلومه؟ حد يقدر يقول له ليه ده؟ حد يقدر يقول له حرام عليك ده لسه شاب صغير وعنده مستقبل؟ طب ما اللي قتله ده بني ادم برضه، وعنده عيال وعنده زوجة وفي ناس كتير متعلقة بيه ومصالح كتير هتتعطل بموته. فلو ولي الدم ده طالب بالقصاص حد يقدر يلوم؟ محدش يقدر يلوم. فالله سبحانه وتعالى لو أخذ العبد بمحض حق الله، ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرهم من دم. النبي صلى الله عليه وسلم يقول ولو عذب الله أهل سماواته وأرضه لعذبهم وهو غير ظالم لهم. لو ربنا عذب أهل السماء والأرض ما كان الله ظالما في هذا. فلو أخذ الله العبد بمحض حق الله عليه لما كان لكان هذا عدلا من الله، ويحمد الله سبحانه وتعالى على ذلك.
وإنما عفوه بفضله لا باستحقاقك. فعفو ربنا سبحانه وتعالى ومغفرته وستره وحلمه ليس لأنك تستحق ذلك، وإنما محض الفضل والمنة والحلم سبحانه وتعالى، آثار صفاته سبحانه وتعالى في عبده، لا لأنك تستحق، لأن استغفارك أصلا يحتاج إلى استغفار، وتوبتك أصلا تحتاج إلى توبة. أنت محتاج تتوب من توبتك أصلا من كتر العيوب اللي موجودة في التوبة، صح ولا لا؟ وحتى إن استغفرت وتبت فاستغفارك وتوبتك إيه؟ بإلهامه وتوفيقه، صح ولا لا؟ فعشان كده التوبة والاستغفار ده هو محض فضل منه، مش انت عشان مستحق لده. فيوجب لك ذلك أيضا شكرا له ومحبة وإنابة وفرحا وابتهاجا به، انك تبقى فرحان ده ربك، ان ربك رحيم ودود لطيف حيي ستير سبحانه وتعالى. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون، انك تفرح بفضل الله. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل. الحمد لله ان ربنا هو ربنا سبحانه وتعالى بهذه الاسماء العليا وبهذه الاسماء الحسنى والصفات العلى. فيوجب ذلك ايضا شكرا له ومحبه وانابه وفرحا وابتهاجا ومعرفه له باسمه الغفار ومشاهده لهذه الصفه وتعبدا بمقتضاها، وهذا اكمل في العبوديه والمحبه والمعرفه. ومنها أن يكمل لعبده مراتب الذل والخضوع والانكسار بين يديه والافتقار إليه. إن ربنا سبحانه وتعالى يعلم أنك تحتاج إلى هذه العبودية لله سبحانه وتعالى، فوقوعك في الذنب يكمل لك هذه المراتب من الذل والخضوع والانكسار بين يدي الله. إنك تقف بين إيديه مكسوف، إنك تقف بين إيديه منكسر القلب، إنك تقف بين إيديه مفتقر إلى عصمته وإلى رحمته وإلى ستره وإلى حلمه. فإن النفس فيها مضاهاة لربوبيه، النفس فيها جموح، النفس الإنسانية كلا إن الإنسان لا يطغى إنه كان ظلوما جهولا. النفس فيها جموح. فرعون ما قالش أنا ربكم الأعلى من فراغ، النفس فيها هذا الجموح. لو أعطيت من الإمكانيات هتقول كده، هتقول كده زي صاحب الجنتين احنا بنقراه كل جمعة، ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا. النفس جامحة. شوف البشر دلوقتي مجرد بس ما عملوا شوية اختراعات وشوية كده ثورات تكنولوجية وركبوا الصاروخ وطلعوا مسافة أي كلام كده بالنسبة للفضاء، يعني مشوا كده بتاع خطوتين زحفوا خطوتين في الفضاء، وعشان بس راحوا المريخ اللي هو أقرب كوكب للأرض بقى لهم كام شهر رامين ده ولا صارفين مليارات الدولارات عشان بس يبعتوا روبوت بس يفضل ماشي وحاسين بقى ان هو كده. قال لك بس يا عم مفيش ربنا ولا حاجه وذير از نو جاد بقى، خلاص احنا مش محتاجين ربنا. وان زمان الناس كانت عشان درويشه وما عندهاش ادوات علميه فكانوا بيسدوا الفراغات اللي هم مش عارفينها ان ربنا هو اللي عمل كده. فالعلم دلوقتي خلاص، العلم قال لربنا وسع انت ونقعد مكانك، اي حاجه العلم هيقول لنا سببها ايه وتفسيرها ايه، فاحنا مش محتاجين ربنا يقول لنا حاجه. بس شويه كده، بس شويه اي حاجه، يعني شويه اختراعات شويه مفيش خلاص. فالنفس في هذا الجموح، في هذه المضاهاة للربوبية، إحساس الإنسان أنه قادر وأنه مسيطر وأنه بيتحكم في بعض معطيات في الدنيا خليته خلاص، أنه عشان عمل الموبايل وعمل عربية وعمل صاروخ وأنه عمل شوية حاجات كده خلاص شكرا. فالنفس في هذه المضاهاة للربوبية، ولو قدرت لو تقدر لقالت مثل قول فرعون إن أنا ربكم الأعلى، وقالوها فعلا. الناس دلوقتي بتقولها كده باسم العلم، خلاص العلم ده هو ربنا الأعلى والعياذ بالله، هو ربهم الأعلى. العلم هي عنده اجابات كل الاسئله، خلاص العلم التجريبي عنده اجابات كل الاسئله، واللي مش هيقوله دلوقتي العلم مع التطور هيقولوا ان شاء الله في كل الاجابات اللي انتوا عايزينها. فالنفس في هذا الجموح، فهذا الجموح لا علاج له الا الانكسار والذل والعبوديه بين يدي الله. لكنه يعني فرعون لكنه قدر اظهر مكنون نفسه، وغيره عجز فاضمر. غيره ما يقدرش يقول الكلمتين دول، عاجز، ما عندوش المعطيات اللي عند فرعون، مش تحت ايده الهيلمان اللي كان تحت ايد فرعون، فكان عنده القدره الجرأه ان يقول كده. انما يخلصها من هذه المضاهاه
ذل العبودية، ذل العبودية. فلن ينجو الإنسان من هذا الجموح النفسي إلا بأن يشعرها كل مرة بذل عبوديته لله. وهو 4 مراتب، ذل العبودية 4 مراتب. المرتبة الأولى مشتركة بين الخلق حتى الكفار منهم، وهي ذل الحاجة والفقر إلى الله. ذل الحاجة والفقر إلى الله. فأهل السماوات والأرض جميعا محتاجون إليه فقراء، وهو وحده الغني عنه. هذا فقر جبلي. الملائكة مفتقرة إلى الله في إمدادهم بالحياة، في إعانتهم على العبادة. الكفار مفتقرين إلى الله في نبضات قلوبهم وسريان الدم في عروقهم وتسيير أمور حياتهم. هذا فقر مشترك بين الخلق، وهم لا يؤجرون على هذا الافتقار، لأن ده فقر ذاتي لا انفكاك لك عنه ولا انفكاك له عنك. الفقر الجبلي الذاتي ده لا يؤجر عليه الإنسان، لأن ما حدش يقدر ما يبقاش غني لله سبحانه وتعالى. فالكافر لا يؤجر على هذا الفقر اللي هي بيسموها العبودية العامة، اللي هي العبودية العامة. كل الخلق عبيد لله بالمعنى العام، مربوبون لله، مقهورون تحت سلطانه. هو ربنا الذي يقدر أين يولدون وكيف يولدون ولأي أب يولدون. صح؟ حد مهما كان الإنسان أكثر الخلق يقدر يتحكم في حاجة زي كده؟ يقدر يختار أبوه وأمه والزمان اللي يتولد فيه والمكان اللي يتولد فيه والهيئة اللي تكون عليها حياته؟ يتولد في أسرة غنية ولا أسرة فقيرة، ولا يتولد من حلال ولا يتولد من حرام، ولا ما حدش يختارها. فالكل مربوب مقهور بهذا المعنى، فلا يؤجر على هذه العبودية العامة. ده ذل وفقر مشترك بين كل الخلق. المرتبة الثانية ذل الطاعة والعبودية، ده الذل الاختياري بقى، هو ده اللي الناس تبدأ تؤجر عليه، وهو ذل الاختيار، وهذا خاص بأهل طاعته، وهو سر العبودية. إنك بتذل نفسك لله مختارا، أن تتحمل التكاليف الإلهية طائعا، أن ترضى بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد صلى الله عليه وسلم نبيا، فتصلي وتضع أنفك في التراب طاعة واختيارا. المرأة تلبس الحجاب وتستر زينتها المأمورة بسترها أمام الأجانب طاعة وذلا واختيارا. هنا الإنسان يبدأ يؤجر بقى، إن هو يذل ويتعبد. ده لب العبودية، لب العبودية وسرها. المرتبة الثالثة ذل المحبة، ده مرتبة أعلى، إنه مش بيذل وهو يعني على مضض، لا ده بيتذل وهو حابب مبسوط. فإن المحب ذليل بالذات، وعلى قدر محبته له يكون ذله. هتجد الحب في شيء من المذلة، ولا المثل الأعلى. الإنسان لما يحب واحدة هتجد حبه ده في شيء من الذل، بيجعله يتحمل مثلا حاجات مش قادر يتحملها، بس عشان بيحب اللي قدامه بيتقبلها. هتلاقي الإنسان المتعلقة بإنسان ممكن يبقى الإنسان ده زوجها مثلا بتحبه وبتحترمه وبتقدره، فحبه ده في معاني من الذل بتعملها وهي حباه. ان مثلا هي بتصحى بدري، وان هي بتغسل هدومه، وان هي بتكويها له، وان هو مثلا بينزل يشتغل ويتعب عشان خاطرهم، فبيتذل هذا الذل وهو حابب هذا. المحبة فيها قدر من الذل. مساكين واهل الحب حتى قبورهم عليها تراب الذل بين المقابر. مرتبة الرابعة ذل المعصية والجناية. فإذا اجتمعت هذه المراتب الأربعة كان الذل لله والخضوع له أكمل وأتم، إذ يذل خوفا وخشية ومحبة وإنابة وطاعة وفقرا وفاقة. بيذل لله بكل المراتب: الذل العام، وذل التعبد، وذل الحب، وذل المعصية. ومنها أن أسماءه الحسنى تقتضي آثارها اقتضاء الأسباب التامة لمسبباتها. يعني إيه الكلام الكبير ده؟ بمعنى يقول: فاسم السميع البصير يقتضي مسموعا ومبصرا.
يعني كون ربنا سميع بصير يلزم منه ايه؟ وجود حاجة تتسمع وحاجة تبصر، صح؟ لما ان الله كان سميعا بصيرا، سميعا يبقى فيه مسموعات، بصيرا يبقى فيه مبصرات، صح ولا لا؟ مفهوم؟ ان اسماء الله الحسنى تقتضي اثارها، لابد ان يكون لاسماء الله عز وجل اثار، اقتضاء الاسباب التامة لمسبباتها. فكون الله سميع بصير يقتضي وجود ايه؟ مسموع ومبصر. مفهوم يا جماعة؟ واسم الله الرزاق يقتضي مرزوقا، يعني ربنا رزاق يبقى في حد بيرزق، وربنا هو الرازق وفي مرزوق. واسم الله الرحيم، وانه يتصف بالرحمة يقتضي يلزم منه وجود مرحوم. وكذلك الغفور والعفو والتواب، يبقى في حد بيغفر له وبيعفى عنه ويتاب عليه، يقتضي من يغفر له ويتوب عليه ويعفو عنه ويستحيل تعطيل هذه الأسماء والصفات، وإلا هتظل الأسماء دي إيه؟ معطلة. لو ما فيش حاجة تسمع ولا تبصر يبقى صفة السمع والبصر دي هيكون فيها إيه؟ معطلة. لا شيء يسمع ولا شيء يبصر، وربنا سميع بصير، لكن لا شيء يسمع ولا شيء يبصر. مفهوم المعنى اللي عايز يقول ابن القيم؟ إن كونه سميع بصير يقتضي وجود مسموعات ومبصرات، وإلا لو ليس هناك شيء يسمع ولا يبصر ظلت هذه الصفات معطلة في الله والعياذ بالله. فكون انه رحيم يقتضي وجود مرحومين، كون انه غفور وعفو وتواب يقتضي وجود ايه؟ مغفور لهم ومتاب عليهم ومعفو عنهم، حتى ايه؟ تظهر عليهم آثار هذه الأسماء والصفات. ويستحيل تعطيل هذه الأسماء والصفات إذ هي أسماء كمال ونعوت جلال. وقد أشار إلى هذا أعلم الخلق بالله صلوات الله وسلامه عليه، حيث يقول: والذي نفسي بيده لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون. يعني هو الحكمة أن وجود ناس أن تذنب، يعني ربنا بيحب الذنب؟ لا، الله يحب الاستغفار والتوبة بعد الذنب ليغفر ويتوب. هي دي الفكرة، هي دي الحكمة. ولجاء بقوم يذنبون ثم يستغفرون فيغفر لهم. طب لو ناس ما بتذنبش هيغفر لمين طيب؟ فوجود صفة الرحمة والمغفرة والتوبة تقتضي وجود ايه؟ مذنبين عصاة يتوبوا فتظهر عليهم آثار هذه الأسماء والصفات، تظهر عليهم آثار صفة التوبة، صفة اسم الله التواب، وصفة اسم الله الرحيم، وصفة اسم الله الغفور. مفهوم؟ فإذا فرضت أن المعصية والخطيئة منتفية، فإذا فرضت أن المعصية والخطيئة منتفية عن العالم، افرض ان بقى فيش العالم كله فيش عصاه ولا خطايا، فلمن يغفر وعمن يعفو وعلى من يتوب ويحلم. وإذا فرضت الفاقات كلها قد سدت، كل الاحتياجات اللي عند الناس تم خلاص، قضى دين المدينين وشفى كل المرضى، مفهوم؟ وفرج كل الكربات ووسع كل الضيق وأعطى كل إنسان سؤله. وإذا فرضت الفاقات كلها قد سدت والعبيد أغنياء معافون، فأين السؤال والتضرع والابتهال والإجابة؟ فين بقى إلحاح الملحين وتضرع المتضرعين وبكاء الخاشعين، وربنا بقى يتجلى عليهم بإيه؟ بكرمه وجوده وعزته ورزقه. فين بقى تتولد في القلوب شهود المنة والفضل؟ ما الدنيا زي الفل، أنا هحتاجه في إيه بقى؟ ما حاجتي كلها مقضية والدنيا كلها ماشية. مفهوم؟ ولقد أرسلنا إلى من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء. ليه؟ لعلهم يتضرعون، فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. إن الله قد يبتلي للتضرع، ربنا بيبتلي لاستخراج الصبر، وبشر الصابرين. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منه ولكن ليبلو بعضكم ببعض.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل، عشان ده يطلع من القلوب. يقول فأين السؤال والتضرع لو كل حاجة مقضية وكل ما فيش حد بيغلط ولا حد بيعصي، كل الحاجات سدت والفاقات كلها، طيب فين بقى التضرع؟ فين العبوديات دي؟ هتختفي، كل العبوديات دي هتختفي. فوجود هذا التدافع بين الحق والباطل وبين السيئة والحسنة والتنوع بين الطاعة والمعصية بيولد هذه العبوديات. ما كانش يبقى في أنبياء ولا شهداء ولا أي حاجة. وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منهم شهداء والله لا يحب الظالمين. هذا التنوع وهذه المدافعة بتتجلى فيها عبوديات أضعاف الشر الحاصل، والتخصيص بالإنعام والإكرام. فسبحان من تعرف إلى خلقه بجميع أنواع التعرفات. ربنا بيعرف الناس خالقهم وربهم بكل أنواع التعريف، بالرسل وبالآيات وبالأحاديث وبالقدر وبتنوع الأقدار، عشان الناس تتعرف إلى الله سبحانه وتعالى بكل هذه التنوعات. ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. ومنها السر الأعظم، وفي محاضرة جميلة جدا للشيخ عبد الله العجيري اسمها السر الأعظم، أنصحكم بسماعها. ومنها السر الأعظم الذي لا تقتحمه العبارة. من ضمن بقى الحاجات اللي تشهدها في هذا الذنب، هناك سر أعظم لا أستطيع، هو يقول يعني العبارة تعجز عن وصفه وتوصيفه، ولا تجسر عليه الإشارة، لا تتجاسر عليه، لا تتجرأ عليه الإشارة. يعني لا حتى أقدر أقول عبارة تبلغ عنه وتقوله وتوصفه، ولا حتى في إشارة أقدر أشاورها تفهمها. وينادي عليه منادي الإيمان على رؤوس الأشهاد، بل شهدته قلوب خواص العباد فازدادت به، أي بالله، معرفة بهذا السر الأعظم، فازدادت به معرفة لربها ومحبة له وطمأنينة به وشوقا إليه ولهجا بذكره وشهودا للطفه وكرمه وإحسانه ومطالعة لسر العبودية وإشرافا على حقيقة الإلهية. إيه بقى ده؟ إيه هو بقى الحاجة التشويق اللي بيشوقه لنا الإمام ابن القيم لهذا السر الأعظم؟ هذا السر الذي ذاقه خواص العباد فأورث عندهم هذه الحال من مزيد الشوق إلى الله والتعرف عليه وشهود لطفه وكرمه وإحسانه ومطالعة لسر العبودية ولبها وحقيقتها واستشرافا لهذا القصر المنيف. وهو إيه بقى السر الأعظم؟ وهو ما ثبت في الصحيحين من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لله أفرح بتوبة عبده حين يتوب إليه من أحدكم كان على راحلة بأرض فلات، أرض صحراء يعني فلاه صحراء، فانفلتت منه، راحلته يعني جمله، فانفلتت منه وعليها طعامه وشرابه اللي هو أسباب حياته. راجل في صحراء لوحده مع الجمل بتاعه، وهذا الجمل محمل بأسباب الحياة، حياته كلها على ظهر الجمل ده، أكله وشربه لحد ما يوصل بلده. فالجمل ده تاه منه، انفلت منه، وقعد يدور عليه لحد ما أيس، فأيس منها خلاص، قعد يدور ما لقاش الجمل بتاعه، فخلاص أيقن بالهلاك. أنا عايزك تعيش إحساس هذا الشخص اللي في الصحراء ده، واحد في صحراء مترامية الأطراف، لا يعني أي مجال للنجاة، ومعوش يعني كل اللي بيربطه بالحياة المتاع بتاعه اللي على ظهر الجمل ده، كل أكله وشربه والحبل السري اللي بيربطه بالحياة على ظهر هذا الجمل، ثم يختفي هذا الجمل، ينام يصحى يلاقي الجمل ده مشي. قاعد يدور عليه لحد ما خلاص ما فيش حتى، ما لقى نفسه بيستهلك في شوية الماء اللي في جسمه وشوية الأكل اللي أكله، وإنه مزيد من الحركة هيعجل بموته. فأيس منها، ما أيس إنه يلاقيها، فأتى شجرة، خلاص استسلم للمصير المحتوم، كل أسباب النجاة مضمحلة، كل الآمال انتهت، الأسباب خلاص ليس هناك أي أسباب، لا عنده موبايل يتصل بحد، ولا عنده لاسلكي، ولا عنده ولا أي شيء.
فانتهى الامر انه خلاص راح تحت شجره، نام مستني الموت. فاتى شجره فاضطجع في ظلها قد ايس من راحلته، فبينما هو كذلك اذ هو بها قائمه عنده، اذا هو بها قائمه عنده، لقى الجمل بتاعه واقف عند راسه. لك ان تتخيل الفرحه. فأخذ بخطامها بالحبل بتاعها، ثم قال من شدة الفرح. خلي بالك انتبه أن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث لا يصف فرحة العبد بتوبته إلى ربه، يصف فرحة الرب بعودة عبده إليه. كلام يعني والله إن القلب يذوق طعم هذا الكلام، والله يذوب القلب خجلا وحبا وخضوعا وذلا لله. ليه ربنا يفرح التوبه دي يفرح كل الفرح ده ليك؟ ليه ومش الفرحه دي النبي صلى الله عليه وسلم يقول لله افرح. فرح ربنا بعوده العبد الضال اليه اشد من فرح هذا الموقن بالهلاك عند عوده اسباب الحياه اليه. ليه بقى؟ ليه يفرح لك الفرحه دي كلها؟ ليه؟ انت ايه اصلا؟ مفهوم المعنى اللي ابن القيم عايز يوصله، اللي هو ده السر الاعظم، شهود هذا المعنى، انك تحس بفرحة ربنا بيك لما تتوب، ان انت اذنبت ذنب فترجع فيفرح برجوعك اشد من فرحة الشخص ده. ثم قال من شدة الفرح اللهم انت عبدي وانا ربك، اخطأ من شدة الفرح، من كتر فرحه قال كلام ما يقصدوش، بدل ما يقول اللهم انا عبد انت ربي وانا عبدك، قال اللهم انت عبدي وانا ربك. ليه؟ خلاص واحد كان هيموت، ربنا أشد فرحا من فرح هذا الرجل. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم محبة الرب جل وعلا للتوبة، فإن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين، فأوجبت هذه المحبة إن ربنا بيحب التوابين، بيحبهم، فلما بيتوبوا بيفرح سبحانه وتعالى، بيفرح عن غنى. هو ده اللي لازم تفهمه، انه فرحان بغنى، مش فرحان انه كان يعني وعدم وجودك في حظوته كان منقص حاجة من ملكه. هو فرحان لك انت بس، مش هو فرحان ليك انت. كل الفرح اللي بيفرحه ربنا ده فرحا يليق بجلاله وعظمته، فرحا لك انت. هو في غنى اصلا، لو كل البشر كفرت هو لن ينقص شيئا من ملك، لا غناه ينقص ولا علمه ينقص ولا خبرته هتنقص ولا اي حاجه من جلاله وسؤدته سينقص شيئا. ففرحه كل هذا الفرح لعبده. كل ده يجعلك تتضاءل وتذوب عبوديه لله وذلا ومحبه. فأوجبت هذه المحبة، محبة الله للعبد أنه بيحب التوابين، فرحا كأعظم ما يقدر من الفرح. ولو كان في الفرح المشهود في هذا العام نوع أعظم من فرحة هذا الواجد، يعني بيقول لك لو النبي صلى الله عليه وسلم لقى مثال أعظم من كده، إنه مثال الواجد لمادة حياته وبلاغه في سفره بعد إياسه من أسباب الحياة بفقد راحلته، وهذا كشدة محبته لتوبة التائب. شدة محبة ربنا لتوبة التائب كشدة محبة هذا المسافر لمادة حياته التي على ظهر هذا الجمل. وهذا كشدة محبته لتوبة التائب المحب إذا اشتدت محبته للشيء وغاب عنه ثم وجده وصار طوع يده، فلا فرحة أعظم من فرحته بهذا، أعظم من فرحته به. فما الظن بمحبوب لك تحبه حبا شديدا. شوف المعنى ابن القيم بيقوله هذا في مدارج السالكين. فما الظن بمحبوب لك، حد تحبه حبا شديدا، حد انت بتحبه جدا جدا، ابنك، ابوك، ابنك، اختك، امك، حد انت روحك متعلقة به حبا، اثره عدوك، حد انت احنا كنا شفت الاسرى الفلسطينيين لما واحنا لا بيقربوا لنا ولا يعرفونا الا اخوة الاسلام والدين، لما هربوا واتمسكوا كم كان في قلوب الناس من لوعة، صح؟ رغم ان انت تخيل بقى لا حد بقى قريبك حبيبك بقى فوق، مش مجرد ان ده الولاء العام للمسلمين، لو حد بقى فوق ان انت بتحب حب الاسلام، لا ده في حب شديد، ويجي حد انت بتكرهه جدا، عدوك اللي انت بتكرهه قوي، يأسره
وياخده منك. تحبه حبا شديدا أسره عدوك وحال بينك وبينه، يعني خلى فيه مسافة أنت مش قادر توصل له، وأنت تعلم، أنت عارف إن العدو ده مش هيرحمه، وأنت تعلم أن العدو سيسومه سوء العذاب ويعرضه لأنواع الهلاك، وأنت أولى به منه. أنا أولى بهذا الإنسان من العدو، أنا هكرمه وطيب خاطره وهأنعم عليه. عدو هيبهدله وهيعرضه لأنواع الهلاك والعذاب، وهو غرسك وتربيتك. الشخص اللي راح لعدوك ده وأسره العدو ده، أنت اللي غرس غرسه بإيدك، وأنت اللي مربيه. ثم إنه انفلت من عدوه، فجأة كده لقيته هرب، ولقيته بيخبط على باب البيت، ووافاك على غير ميعاد، فلم يفجأك إلا وهو على بابك يتملقك ويترضاك ويستعينك ويمرغ خديه على تراب أعتابك، فكيف يكون فرحك به وقد اختصصته لنفسك ورضيته لقربك وآثرته على من سواه؟ هذا ولست الذي أوجدته يعني بيقول لك المثال ده كده بس قريبك حبيبك ابنك، انت اللي ربيته، انت اللي شوف فرحك بيه ازاي، وهو بيجري عليك ويقول لك سامحني انا سبتك ورحت لعدوي ما كنتش عارف انه يعمل فيا كده. مفهوم؟ تخيل بقى لما تكون انت بقى مش انت اللي خلفته، انت اللي خلقته. شوف فرحك بيه وانت كل الموضوع انت اللي خلفته وربيته وكبرته، فعصاك وجفاك وعقك ووالى عدوك عليك. فجأة لقيته راجع لك بيمرر خد في الضراب، سامحني يابا انا اسف، يا ريتني سمعت كلامك. شوف مدى حنينك اليه وشفقتك به ووجدك عليه وغبطتك برجوعه وقدرتك على مسامحة كل ما مضى في سبيل عودته إليك، كده وانت بس كل خلفته وربيته. هذا ولست الذي أوجدته وخلقته، لا انت اللي أوجدته ولا انت خلقته وأسبغت عليه نعمك، والله عز وجل هو الذي أوجد عبده وخلقه وكونه وأسبغ عليه نعمه، وهو يحب أن يتمها عليه فيصير مظهرا لنعمه قابلا لها شاكرا لها محبا لوليها، ولي هذه النعمة هو الله سبحانه وتعالى، ومطيعا له عابدا له معاديا لعدوه ومبغضا له عاصيا له. وفي التوبة من ذلك، من هذه المعاني يعني أوفر نصيب، فكانت بذلك التوبة من أحب العبادات إلى الله تعالى. نسأل الله أن يرزقنا توبة نصوحا، وصلى الله بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يرزقنا حبه وشكره وحسن عبادته. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت على به منا. اللهم تب علينا توبة ترضيك عنا. قولوا قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.